بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں عمران احمد خان نیازی صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں اور وحدت و توحید قادر مطلق اللہ تبارک و تعالی تبارک و تعالی کتاب الہیہ جن میں قرآن پاک خاتم الکتب ہے، نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین بحیثیت خاتم النبیین قال لم يكن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم بالطويل الممغط ولا بالقصير المتردد وكان رباطا من القوم ولم يكن بالجاد القتت ولا بالسبت كان رجلا شعرا ولم يكن بالمطاهم ولا بالمكلسم وكان في وجهه تدوير أبيض مشرب أدعج العينين أدب الأشفار جليل المشاش والكتت أجرد ذو مسربة شسن الكفين والقدمين إذا مشى تقلى كأنما ينحط من سبب وإذا التفت معه بين كتفي خاتم النبوة وهو خاتم النبيين بين كتفي خاتم النبوة وهو خاتم النبيين بين كتفي خاتم النبوة وهو خاتم النبيين أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشيرة من رآه بداهة هابا ومن خالته معرفة أحبه يقول نائت لم أر قبله ولا بعده مثله